السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لاباس عليكم إخواني أخواتي؟ كيف دايرين مع هاد الموجة ديال البرد القارس هاد الأيام؟ نتمنى كلشي بخير وعلى خير، والله يرحمنا بأفضل الخير. اليوم جيت ندوي لكم على واحد الدواء طبيعي 100% اللي هو جد فعال لهاد الجو، وخصوصا الناس اللي كيعانوا من السعال والكحة والتهاب الحلق. واليوم مع هاد الجو البارد، بما أن الناس غالبا يعانون من نزلة ديال البرد، جا الدور باش ندوي لكم على أفضل السيروات الفعالين لمعالجة الكحة، سواء كانت كحة عامرة أو كحة ناشفة. وكيجينا بخلاصات طبيعية مكونة من العسل، بروبوليس، الصنوبر، خبيزة والنعناع. أما هو دواء دوسوفيكس لاش كيصلح؟ لمن غالبا كيتوصف؟ واش عنده أعراض جانبية؟ وشحال الثمن ديالو؟ أولا، دوسيفوكس هو شراب طبيعي لا يحتوي على مواد حافظة، ومناسب لجميع أنواع السعال الجاف أو الرطب، ومفيد لجميع أفراد الأسرة. هذا الدواء فهو مزيج من مكونات طبيعية بحال بروبوليس اللي هي مادة طبيعية كينتجها النحل، وعنده خصائص مضادة للبكتيريا، الفيروسات، ومضاد للالتهابات. الزعتر، عارفين الزعتر عنده تأثيرات مطهرة وطاردة للبلعوم ومهدئة للجهاز التنفسي. وهناك مستخلصات نباتية أخرى بحال الصنوبر، النعناع، اللي كتساعد في تخفيف السعال والبلعوم وتهيج الحلق. بهذه المكونات السحرية فهو كيلطف الحلق والتهاباته، كما أنه يطرد البلعوم من المجاري الهوائية والصدر. كناخذ غالبا 3 معلقات في اليوم من وراء الوجبات ديال الأكل، والثمن ديالو كيوصل ل 57 درهم، والثمن ديالو كيوصل ل 49 درهم، وكيجينا بسعة ديال 125 ملغ. هاد السيرو غالبا كتوصل للناس اللي كيعانيو من الكحة، لأنه يقوي المناعة ومضاد للالتهابات بفضل مزيج بمستخلصات طبيعية بحال كما ذكرنا البروبوليس اللي كيطهر وكيقوي المناعة ضد الجراثيم، و حيت هو مادة طبيعية كينتجها النحل، وعندها خصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات ومضادة للالتهابات. إذا فبفضل هذه التركيبة ديال دواء دوسوفوكس تتعالج التهابات الحلق وإخراج البلغم. نتمنى يعجبكم الفيديو ونكون كنفيدكم. إذا عندكم أي سؤال أو أي تعليق خليه في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصل لكم كل جديد. شكرا على متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.